بصوا عجينة حلوة ازاي وجميلة. شوكولاتة الوردة يا ناس، شوكولاتة، حط الوردة على الشوكولاتة يا حلاوة. حبايبي وحشتوني وحشتوني، تعالوا نعمل حاجات عظمه. وقبل ما نعمل حاجات العظمه، انتوا كلكم عارفين ان انا كنت عند ماما. تعالوا اقول لكم لما بروح لماما صد رد وهي مش مجهزه لي حاجه بتجيبني ايه، بتديني ايه؟ كيس صلصه، كيس بليل، بتفتح الفريزر وزي ما يطلع في ايديها خلطه رز باقيه مزوداها هي عشان اروح انا اعمل محشي، ومدياني صلصه عشان اكمل، ورز غسلتهولي كانت عايزه تعملهولي من هناك وانا واكمل انا يعني محشي في البيت. بس ايه مفيش وقت. كيس باميه، كل ما اروح لازم ارجع بكيس باميه، احلى كيس باميه تدوقوه في حياتكم. كيس عيش، بصوا بتفتح التلاجة والفريزر عبي وهي كده انا رايحه فجأة، فهي مش مجهزه ولا في مواسم ولا في حاجه، فاللي بتجيبه في ايديها. ربنا يخليها لينا ست الكل، ويخلي لكم امهاتكم يا رب، ويعوض عليكم خير للناس اللي مش معاها يعني مامتها، وربنا يرحم امواتنا جميعا. تعالوا بقى ندخل بينا في الفيديو، نخش بوشنا في الفيديو على طول. طبعا كنت هنا راجعه بموت. نسيت اقول لكم السمسم، جايبه 3 كيلو سمسم، احلى سمسم في الدنيا، عشان اعمل دقه. انا قالت لي اعملها لك عندي، قلت لها لا سيبها بصورها في فيديو، ونسيت ان الكبه بتاعتي بايظه والدقه بتحتاج كبه وخضره ومولد بقول لكم بتفتح التلاجة وتجيب. طيب يلا بقى نبدا الفيديو الحقيقي بتاع النهارده. نمنا وصحينا، كنت بقول لكم الرخامه فاضيه، بقالي يومين الرخامه فاضيه ومحتويه ضاع. ده ورد الاباجوره بتاعتي اللي انا متجوزه بيها، كنت غسلاه. وتعالوا نخبز مخبوزات الاسبوع ان شاء الله. المخبوزات دي تكفي اكتر من اسبوع. بسم الله الرحمن الرحيم. هنجيب كيلو دقيق، المره دي هنزود بيضتين ماشي. كيلو دقيق، ربع كوبايه زيت، انا حطيت زيت زيتون، كيس خميره دريم، بيضتين، معلقه سكر كبيره، نص معلقه ملح، معلقتين لبن بودره او نص كوبايه لبن، ونعجن بميه عادي جدا خالص. هندخل الدقيق كويس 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 كويس. ده المدخل ده حماتي الله يرحمها كانت مديهولي. بعد ما ندخل دقيق كويس نبدا بقى مرحله العجن. حطي عيشه على ام الخير، وحطي على الدقيق الخميره الخميره كان اللمبي بيقولها ايه والله ما فاكره. يلا كان في افيه حضرني وراح فجاه. هنحط بقى الخميره، ونحط الحاجات الزيت والبيض، ونعجن كله في بعضه. اديله ادي يا ميمي، انا مالي هو انا لساني معوج ليه؟ اديله ادي يا ام مالك. ايوه بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. خميره دريم لا يعلى عليها. في خميره تانية اسمها جولدن لونها احمر برضو تحفه. ادي ربع كوبايه الزيت يا ست الكل. ومروشي بقى، عايزاكي تقعدي اللي عنده عجان يحط في العجان ويدعي لي اصلح العجان بتاعي، اللي ما عندوش عجان يمرش زي ما انا بمرش. افتكري بقى يا بنت سلفتك ولا حماتك ولا عدوتك ولا اي حد مضايقك، واديله اديها بوكسات على بواني على شلاليت في العجين، وطلعي طاقتك كلها السلبيه والايجابيه وكله. هنا كنت نسيت احط الملح والسكر. ويلا هنحط البيض في النص كده، هنفقش بيضتين. ايوه شغل بروفيشنال. عارفين الاجانب اللي هم بيحطوا البيض في وسط العجين كده ويحطوها حفره يعملوا له حفره على البتاع ده، زي عجينه الاسمنت اللي الموان بيعملها في الشارع دي على الرخامه. كان نفسي اعملها بس نسيت، ما افتكرتش غير وانا بمنتج دلوقتي. هنمزج الخليط كله ببعضه يا اولاد، وبشويه ميه بقى. ويلا وفين يوجعك قبل ما تنام تلاقي رقبتك بتوجعك سيكه عادي، ده الغضروف متتاثريش. ايوه لتي واعجني زي ما بنلت طول النهار ونجيب في سيره الناس، ودي عملت ودي راحت ودي سوت، ودي منها لله ودي ربنا ينتقم منها ودي ربنا يوريها زي ما مورياني. لت واعجني في العجينه. نطلع النمه والغبيبه الغايبه والنميمه. انا لساني معوج في حاجه النهارده، لحد ما العجينه معاكي تبقى زي الفل، زي العجينه كده، زي السكينه في الحلاوه. الله هي طريه وجميله، بس انا حسيت ان هي محتاجه ايه، بق ميه، فاديتها شويه ميه. بصوا فتحوا العجينه كده، اديله كده، ادي طخ يلا. ايوه حطي غيظك كده، غزي على اسنانك ودي، محدش هيقولك انت بتعملي ايه. نمسح البتاع شويه زيت، الطبق ولا العجان ولا اي النيله اللي احنا بنعمل فيها، ونحطها ونغطي عليه. انا ولعت الفرن
بولع الفرن عشان خاطر العجينه تتعجن بسرعه، تخمر بسرعه، وحطيتها فوق الفرن فوق البوتاجاز. طبعا انا هنا ما ولعتش عشان انا هغسل البوتاجاز. تعالوا نغسل البوتاجاز المنتن ده عشان بقاله كام يوم محتاج يتغسل، وانا ايه مطنشاه، مش قادره والله مش فاضيه. بصوا منتن جدير بالذكر ان انا شويت بتنجان اول امبارح عليه، والبتنجان اتفتح في الحته اللي هناك دي تمام فاتبهدل. هنلم. بصوا احسن حاجه في ورق الفويل ان انت بتلميه بتحسي ان انت الله سحر ولا شعوذه اهو. مفيش اي حاجه غير نقطه واحده بس مكان حته الفويل المخرومه وخلاص، منتهى السهوله. احنا مش بنحب الفويل. اغسلي البوتاجاز وراكي يا اختي، انت اتكسحتي لما تغسلي بعد كل وجبه، هو انت مش عارف ايه، هو الفويل كمان مكلف، افرحي بحاجتك وتهني بيها، هو انت يا اختي دفناه كده ليه، هو انت يا اختي مش عارفه ايه. اعملي يا اختي اللي في بيتك اللي يريحك. انا مريحاني الطريقه دي بس، فول ستوب، نقطه من اول سطر. بس لو اعرف لساني معوج ليه النهارده، يمكن عشان صاحيه 6 الصبح النهارده زي برضو الايام اللي فاتت. الله ما شاء الله، منظر يريح القلب والعين وكل الحاجات وكل الحواس. صحيت من النوم الفجر يوميها لقيته حد مسخن عليه عيش، ما بكونش طايقه تسخين العيش في هذه المرحله. نمرش بقى نفس الحوامل والحاجات، نمرشها زي ما مرشنا العجين. يبقى هنا طلعتي طاقه سلايفك، هنا طلعتي طاقه زملاء العمل، اديهم كده في صداغهم، امرشي وشهم كده ونضفي قلوبهم زي ما نضفي قصدي البتاع دي اكنك بتنضفي قلوبهم السودا. ايوه يلا يا اختي. امبارح بقى عايزه اقول لكم الفيديو ده انا كنت بصوره بس مش الحته دي، الحته بتاعت العجن اللي هي وانا بحشي الباتيه. كنت طلعت لايف، قلت وانا هفضل اتفرج على افلام زهقت والله، لا اطلع لايف اتكلم مع حبايبي شويه. بجد بيكون لايف ممتع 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 ممتع، يعني بفكر اطلع لايف على طول. والله بقيت بتبسط حقيقي، يعني مش بطلع لايف لمجرد ان القناه محتاجه لايف، لا انا مبسوطه وانا طالعه لايف وانا بكلمكم برد على اسئلتكم. اللي ما اتفرجش على لايف يروح يتفرج بعد ما يخلص الفيديو ده. الحمد لله غسلنا كل عيون البوتاجاز. نجيب بقى الحوامل ظهر تهد الحيل الصراحه ما شاء الله، ربنا طبعا يبارك، الحمد لله احسن من التانية الخفيفه، بس الواحد دراعه بيتملخ يا اختي. ايوه شكل صابون اللي بيرغي المواعين ده والله العظيم راحه نفسيه. الواحد بيحس ان في حاجه بتنضف. نفسيتنا بتنضف، مش المواعين هي اللي بتنضف. الحمد لله نفسيتي نضيفه. الواحد قصدي بيحس براحه نفسيه، يعني عشان محدش يجي يقول نفسيتك بتنضف يا سودا يا صفرا والكلام اللي احطن ده. لحد ما نخلص مارش في كومنت كده استوقفني في اللايف، واحده بتقولي، واحده قمر يعني مش واحده عاديه، ما ينفعش تفتحي لايف وانتي شغاله، انتي تقعدي كده هانم حاطه رجل على رجل تقعدي تتكلمي واحنا نسمعك. يا بنتي يا ستي يا اختي ايه الكلام القمر ده؟ والله العظيم انا مبتسمه حاليا وانا بس بقول الكلام، ما بالك بقى وانا كنت بسمعه هناك في اللايف وانا كل عماله شغل وكل مش قادره وعايزه انام والعيال. وبعد ما خلصنا عجن عملنا الهوم ورك بتاع ملك والنشاط وقص ولزق، في وسط كل العذاب ده يجي كومنت واحد يشرح قلبك على الدنيا كلها. اللهم صل على النبي. محتاجه ظبط زوايا لسان. ربنا يريح قلبك ويشرح صدرك ويريح بالك زي ما ريحت كده قلبي وفرحتيني. ميرسي، انت اللي قمر وهانم والله. خلصنا البوتاجاز نخش على اللي بعده. المفروض بقى ان انا احط فويل على البوتاجاز. بصوا شايفين الضحكه والله كانت من القلب لحد ما ايه. بصوا يلا لقيت العيال دايما يلعبوا بيها، بيضربوا بعض بيها، بيطلعوا فوق على الضرفه يجوا يمسكوها تقع من ايديهم. انا مش فاهمه، المهم لازم الاقي فيها حته مخبوطه كده. بتروحي انت بقى ايه مكرمشه حته كده وتقعدي تدوسي على الحته المخبوطه دي تبقى داخله لجوه، فتروح تتظبط شويه تتفرد شويه، فتقعدي تشيلي رق في التاني لحد ما تشتغل. ايوه هقعد بقى اشيل رقات اطبقها واشيلها وابقى الف لهم فيها السندوتشات. كده بلف لهم السندوتشات في البتاع ده عشان الاكل مش يسيح في بعضه. يا ولاد الذين انتوا خسائر everywhere.
يلا فداهم فداهم. يلا ايه امرش بقى، امرش مش امرش، افرد بقى افرد. هنحطه ونفتح مكان للعيون، نفتح فتحه للبوتاجاز، وكان الله بالسر عليه. بنسيبه اسبوع 10 ايام من غير ما يتغسل. نرتاح بقى بدل هدة الحلو. وانا فاضيه اغسل؟ ما معناش نغسل البوتاجاز، ما تقدرناش بقى في عيشتنا بقى، نقعد نكرمشه كده عشان طرطشه الزيت ما تبهدلوش وتبينوش ان هو مش نضيف من تاني يوم. فتحي بقى يا اختي، ده افردي وبعد كده فتحي، خربي وبعد كده ركبي، بعد كده حطي الحوامل، بعد كده نعمل بقى العجينه بتاعتنا. العجينه انا وانا امبارح في اللايف قلت ان انا خايفه منها عشان هي فيها بيض ومش بتتفرد بسهوله. هي بتتفرد بسهوله بس ايه، مش عارفه قوامها مطاطي شويه. التانية بتاعت اللي من غير بيض يعني ايه، مش مطاطيه، ناعمه كده، بتتزلط معاكي كده. لكن دي مطاطيه، تحسي ان انت محتاجه مجهود عشان تتفرد. بس والله العظيم والله العظيم الطعم حكايه، انا اتفاجئت، والقوام حكايه كمان. المره اللي فاتت كنت مزوده سمنه، فالمره دي الزيت اقل، فتحفه التحفه. فرحه قلبي بقى، والبوتاجاز معمول مش عايزه اوصفها لكم. يلا هنا اضطريت اصور بالتليفون السامسونج اللي هو مش عارفه نوعه ايه كده، ومالك هو اللي بيصور بايده عشان الستاند كان متعلق عليه اللايف. هنفرد عادي ونقسمها نصين نحشي. هحطها بين الرقات سمنه كده عشان لما احشي ايه، ايوه، تبقى مفرغه من جوه كده وحلوه ودسمه. تصوير ميكي يا جماعه، نستحمل ايد ميكي معلش عشان هو صغنن. هنقسم نصين، انا دهنت، هنعمل كده ونبطط ونحشي. تقريبا حد كان بيكلمني ولا كنت برد عليكم في اللايف كنت بقرا كومنت وارد. ما شاء الله العجينه كانت غريبه بصراحه، بس حلوه، النتيجه حلوه والله، جميله ما شاء الله. الف هنا وشفا على قلوبنا، وان شاء الله اللي يجربها تبقى هنا وشفا على قلبه. كنت بوريكم تقريبا، خدتها في ايدي كنت بوريكم. هنكرر بقى العمليه دي في كل العجين لحد ما يبقى عندنا صينيتين حلوين كده، صاج وصينيه صغننه. وهنسوي ونحط، عمل حوالي 20 او 19 واحده، 19 واحده باقيين غير اللي احنا دقناهم يعني. حلوين وكبار، المره دي كبار غير التانيين كانوا صغنطاطين، فيهم كبير وفيهم صغنن. فما شاء الله الواحده هتكفي مليكه، والملك ممكن ياخد 2 وان شاء الله تقعد يعني. ابوهم بقى خد واحده ما يضرش، انا دقت واحده ما عادي، حد اتعشى بواحده مفيش مشكله. الف هنا وشفا. هندهن الوش بايه، بصفار بيضه وعليها شويه لبن. مفيش لبن، في معلقتين لبن بودره باقيين فايضين من العجن، هنعملهم عادي جدا. هنفردها على الوش وهتبقى جميله. او شويه ميه وكان الله بالسر عليه، مش هنغلب اصلنا، فاهمه، محدش هيعطل. بسم الله. هندهن بقى الوش، ايوه ندهن الوش كله. بصوا ما شاء الله خمران وجميل ازاي، ما شاء الله. انا بحبه يبقى لازق في بعضه عشان من الجناب يبقى فيه حاجات كده، بس انا ما لزقتوش لاني ما كنتش ضامنه العجينه دي ايه اللي يحصل فيها. فاللي لزق سبته واللي ما لزقش سبته برضه عشان اشوف الفرق. بصوا هنا بقى رجعت اصور بتليفوني، بس تقريبا الكاميرا كانت متعصه زيت. اول ما يطلع اساسي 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 نحط بخاخ ميه ونرش، او زي ما انا بعمل كده، ونخليه اقل في السوا من كده شويه. بس انا نزلت طبعت ورقه تحت، هو طلع ايه زياده عن كده. وانا سبحان الله عندي مش بيبقى اقل يعني، السوا بيبقى ابيض من كده. المره الجايه ان شاء الله طلع هرضى بيه اللي هو ايه، من الجناب ابيض خالص ومن فوق الوش محمر. اعتقد دي الطريقه الصحيحه. رشي ميه على قد ما تقدري عشان يبقى طري معاكي وحلو تمام. وغطي، اول ما تغطي هيبقى مظبوط. بصوا بقى تعالوا شوفوا. شوكولاته الورده يا ده الشوكولاته، حط الورده على الشوكولاته، احلوت ومجمجد.
واتحرجت بس بطاطا حط الورد على الشوكولاته. بصوا بصوا الجمال، بصوا عجينه حلوه ازاي وجميله. الله بصوا هو باين. تحفة. الشوكولاتة الشوكولاتة. بصوا دي بقى لازم يتعمل فيها كده. اعتقد الشكل باين، مش محتاجة احكي عن الجمال. الصينية التانية طلعت ما شاء الله. بصوا تصويري التليفون، الله اكبر اللهم بارك، الحمد لله ربنا يبارك لي فيه يا رب، مع انه هيفصل حالا 1% وانا بسجل دلوقتي، بس ان شاء الله ايه الشاحن يعني نجيب له شاحن عشان ولادي كسروا الشاحن، يلا فداه الحمد لله. ده تاني شاحن في نفس الشهر ده، الشهر اللي فات، خلال الشهر اللي فات والشهر ده شاحنين. هنغطي ايوه طبعا. مالك ومليكة هيموتوا ويدوق، فمالك كان بيقصقص حاجات بره طبعا النشاط بتاعه، فانا هنديله دلوقتي يدوق. بصوا بقى، بصوا كده معايا الاول، بصوا قلب العجينه، انا والله العظيم حلوه جميله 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 جميله. الف هنا وشفا لو حد جربها، الف هنا وشفا على قلوبنا طبعا. تعالوا نشوف ميكي بيسرق ايه. مالك ولا انت بتعمل ايه؟ لا انت خدت مره خلاص. لا ميكي لا دي بتاعت المدرسه يا كوتي. طب عجبتك؟ انت بتضحك على ايه؟ بتضحك على ايه يا كوتي؟ كوتي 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 كوتي. طب هات حته لمامي وريهم. طيب وريهم. انت بتقطع بصعوبه ليه؟ دي بتتقطع سهله وجميله. بصوا هي اصلا لسه دافيه، محتاجه تساب لما تبرد وتتحط في الفرن. ميكي دي اخر واحده، وعد اخر واحده هتاخدها من ورايا، وعد. لا ميكي عشان خاطري، والله ما اخد اي حاجه غير لما اديلك انا في المدرسه، صح يا كوتي؟ عارفه لو قلت ايه؟ ميكي ايه؟ مبحبش الطريقه دي. قلت والله. لا حرام عليك، اوعى تعمل كده تاني وانا قلت لك. ليه؟ ما نستخفش بحلفان ربنا، ربنا ده كلمه بيتهزلها 7 سماوات، صح يا كوتي؟ صح يا كوتي؟ صح كوتي؟ ماما اسرقها، انت هتسرقها؟ هسرقها يلا عشان عندنا مذاكره. يا والله العظيم يلا عشان عندنا مذاكره. يلا انا بتحايل عليك طول النهار عشان تاكل. يلا